السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله وبخير وعلى خير، ما خصكم حتى شي خير. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والله يرحم موتانا يا رب ويشافي مرضانا، والله يخلي لينا ميماتنا واللي ميتين الله يرحمهم، ووالدينا اللي ميتين الله يرحمهم، واللي عايشين الله يحفظهم يا ربي. اليوم جيت باش غادي نشارك معكم هاد ال vlog الخفيف. خرجت نتقدى وقلت نصور لكم les produits اللي انا ما كنستغناش عليهم في الكوزينة، بعض les produits اللي ما كنستغناش عليهم في التنظيف، وتنتوما اكيد غيكونوا غيعجبوكم الا جربتوهم. صافي قلت لكم جيت البيم، كندير فيه الدويره، غادي نوريكم les produits اللي انا كنستعملهم. والمعن الحقيقة راه ما ركزتش عليهم حيتاش ما عنديش فيهم غرض، ما غاديش نشريهم، فما وريتكم لا اثمنه ديال المواعن لا والو. كاينين المواعنات زوينين، واش يصدقوا ولا ما يصدقوش انا ما مجرباهمش، ما عرفتش وما عمري زعما ما شفت شي وحدين خدا بالضبط هاد les articles باش نعطيكم عليهم رايي، ولكن المهم تيبان ليا مواعنات زويونين واللي بغى يمشي يجرب راه كاينين، باقي كاينين في بيم ديال مدينتي انا ديال بنكرير، راه باقي كاينين هاد les articles هادو. هاد الطويجين زوين عجبني، بان ليا زعما ثقيل يقدر يصدق. صافي قلت لكم انا ماشي الغرض ديالي هو المواعن، غير قلت نوريكم شنو اللي باقي كاين عندنا في بيم. هادوك اللعيبات ديال البلاستيك حتى هما زوينين هادو، في حقيقة نرجع مرة اخرى وناخذ منهم، هادو عجبوني، ولكن انا خارجه باش نتقدى على حساب الصير هكا وداكشي ديال الكوزينة. من بعد غنشارك معكم في فيديو اخر ان شاء الله شي حوايج. صافي بلا ما نهضر عليها دابا، راه فيا هاد الطبع كنكون في فيديو كنهضر على فيديو اخر شنو باغي ندير فيه. قولي كملي لينا بعد هذا الفيديو، يحضر الله في الفيديو الاخر. المهم دابا انا قلت لكم هنايا راه غير كنوريكم معنات هذه panière صغيرة، زعما اللي ما عندوش الخدمة بزاف وهذا، كاين مثلا غير وحده بوحدها كتقرا شي بنيته ولا هذه، غادي تليق ليها، راه غير صغيرة وزويونه. هاد العليقه ممكن تستعملها لبزاف ديال الحاجات. وصافي قلت لكم انا الغرض ديالي ماشي هو المعنى، عجبوني واحد البلاطوات، واحد البلاطو غنوري لكم دابا، عندي عليه واحد الملاحظة هو اللي غنمشي نهز دابا. هاد البلاطو البنات هذا اللي بغات تاخذهم هذا ترد معاه البال، حيت هاد البلاطوات هذيك الباندا اللي دايرة في الجناب كطير. هادي للامانة هذا انا عارفاهم كطير لهم هذيك الباندا اللي في الجناب. ايوا وهذا ما كان اللي ما عندهاش الخدمة بزاف على المواعن غادي يصبر ليها، ولكن اللي عندها الخدمة بزاف على المواعناتها راه هذاك غادي يطير ليه في البلاصة، غادي يطير ليه هذيك وقلت لكم حمقوني في حقيقة بحال هذا البلاطو. واحد البلاطو اخر انا نوري لكم عجبوني بزاف، هادو غير الطبيصلات. والبلاطو الاخر اللي قلت لكم هو هذا، هانتوما غتشوفوا. انا البنات ما كيصدقوش ليا هاد البلاطويات، علاش؟ هاد البلاطو كيبغيك غير تخدمي به وصافي تجمعيه، ما ديريش ليه لا صافي، كيبغي يدك بوحدك. هذا حنا غالبا تيكونوا بحال هكا البنات اللي كيديروا الشغل ولا شي حاجة ضروري كتغفلك وكدير جافيل ولا ماشي كتمسح غير بالسريبيته هكا ناشفة وتجمع لك داكشي، ضروري كتصدقي. ما كيصدقوش ليا، ما تردي البال حتى كتعيي، ما كيبغيوش يصدقوا ليا، كيوليو كحلين. واخا هكاك شهوتي فيهم وكنعاود نشريهم كنعاود نشريهم واخا كيخسروا ما عنديش فيهم الزهر. صافي دابا غنوريكم les produits بحال هذا. هذا البنات راه خل ديال التنظيف، هذا ضروري يكون عندي. هذا جافيل، هذا جافيل سائل، جيل عرفتوا، ولكن راه واحد النظافة البنات كيخليها غير هو، ديروا اللي في يديكم فاش بغيتو تخدموا به. هذا ال produit ديال البوطه، صراحة كاع les produits اللي عندهم هنا ديال البوطه في بيم خذوهم بعينكم مغمضين. انا بعد كناخذ هذا، كناخذ الزرق، كناخذ واحد اخر صفر كبير، انا نوريهم لكم كاملين. زوينين صراحة زوينين، وتيخليو البوطه كتشعل بحال جديدة. هذا والاخر هو غنوري لكم حداه. هذا راه كيغسلوا بها البنات حتى الطوموبيلات، هذا الصفر هذا كيغسلوا به حتى الطوموبيلات والماطر وداكشي، كيرجعوهم كيبريو. وهذا البنات هذا اللي بغات ديروا راه كيرزي اليدين، هذاك الجيل، هذاك الكريم حتى هو اللي بغات ديروا البوطه دير فيه، ضروري دير في ايديها، ماشي غير البوطه الكاميله من برا فاش تكحال كلشي ما تيخليش داك الكحوليه، غير هي ديري يديك الليغا عاد استعمليه. وهاد gel douche راه زوين بزاف. والثمن ديالو راه مناسب والكميه فيه كبيرة نيت، كناخذوه زعما زوين. وهنا ما كملتش التقديه كاملة في هذاك بيم، غادي نزيد نهبط البيم الاخر. عندنا في المدينة ديالنا في بنكرير كاينين جوج ديال بيم، وغادي نهبط الاخر حيت ما لقيتش بحال الزيت كتكون ديك راويه الكبيرة ديال 8 يترو، هنا ما لقيتهاش، لقيتها تقادات، كيجيبوها زعما في بيم كتهنيك، وحتى ثمنها تيكون زوين، هي اللي تناخذ كتعجبني. صافي هنا انا غنهبط قلت لكم البيم وما كرهناش الصراحة. دابا كيديروا عندنا عاوتاني في بنكرير مرجان ماركت، ما كرهناش نيت يكون مرجان نيت. علاش مرجان ماركت؟ بغينا مرجان نيت بعقلو، مدينة كبيرة ما عرفتش علاش زعما ما كيجيبوش لها هاد les marchés هادو، زعما حنا في حاجة ليهم، في حاجة لهاد الشيء. ما تبقيش تهبطي حتى لمراكش باش تمشي لاتاكادا ولا تمشي لمرجان وكارفور وهذا، ما عندنا غير بيم صراحة في بنكرير، ما كايناش شي حاجة اخرى. ودوك الاسواق الصغار بحال سوق اليوم اولا، حنا بغينا زعما مادام مدينة كبرات وفيها المشاريع وفيها، علاش ما يجيوش لها بحال هاد les marchés هادو ويتحلوا des supermarchés كبار، وعلاش لا hypermarché، يعني حنا محتاجين ليهم بكل صراحة. اي والله صوب وكضربنا النفس على المدينة ديالنا، داكشي علاش كنهضروا بالحرقه، وبغينا حتى هي تكون فيها زعما كلشي، ما تبقيش حتى تمشي لشي مدينة اخرى عاد تلقاي داكشي اللي بغيتي وتضربي الطريق، تكوني غير في مدينتك قاضيه كلشي داكشي اللي انت محتاجه ليه. وهنا في نفس الوقت غادي نتطرق لواحد هي معلومة صغيرة كندوز، ماشي معلومة ويلي انا قلت معلومة، زعما بغيت نقول واحد الملاحظة صغيرة كنقول للناس ديال مدينتي، الله يجازيكم بخير بقاو تحترموا الضوء. طبعا ماشي كلشي، ولكن راه بزاف ما كيحترموش الضوء، وهذا الشيء راه كيتسبب في الكوارث. والله العظيم وقعت قدامي انا وقع قدامي واحد المنظر خايب بزاف. الرموكات ما كيحترموش الضوء، عمالين الماطر ما كيحترموش الضوء، واحد هكاك دايز بالطوموبيل حشومه. احترموا الضوء، احترموا الضوء الله يجازيكم بخير، باش هكا ما نتفاداو شوية دوك نرزيو شي حد في حياته ولا ترزي شي حد في حياته، راه لا اله الا الله، زعما كتشوف شي كوارث كيوقعوا لا اله الا الله. ايوا انا غادا دابا غادا للبيم الاخر، حيت بيم جا في الدخلة وبيم جا في الخرجه دايرين لينا واحد بيم في الدخلة وواحد بيم في الخرجه، دايرين الخاطر لهكا ولهكا. المهم دابا قلت لكم غنمشي نتقدى داكشي اللي باقي خاصني، الزيت وشي حاجات اخرين باقي خاصيني من تما، ومن بعد غادي ندوز ناخذ الخبز. المهم خليكم معايا حتى تشوفوا الفيديو. دابا جيت لبيم اخر، لانه تما في بيم اللي مشيت ليه ما لقيتش فيه بزاف ديال الحوايج. هنا لقيت داكشي اللي مازال خاصني، تقديت نص ونص خديته من هنا. انا نوريكم بحال هاد راويه، انا نقلب لكم تشوفوا. كاين انا الحرج شحال؟ كرابس لا هذا زوين، عطيني 6 من هذا 6. شحال؟ باش نمشي نجيب. شوف راه بسطامي كاين قدام. جيت دابا دزت من هنا ويعجبني النعناع والخبز، وجيت غادي ناكل. شكرا. وهنا البنات قديت الدجاج في les barquettes، غادي نديرو في فريغو. قديت الحوت حتى هو درتو في الفريغو، وغادي نخرج، كانت تابعاني مازال الطريق. غادي تشوفوني فين مشيت في ال vlog الجاي ان شاء الله. خليتكم على خير.